السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. أول خبر في عدد اليوم جورنال فير جاب عنوان: الرجاء يكتفي بالتعادل السلبي ضد المغرب التطواني، وعجز فريق الرجاء الرياضي على تحقيق الفوز والالتحاق بالصدارة في ترتيب الدوري الاحترافي بعد ما اكتفى بنتيجة التعادل بدون أهداف أمام موظفو المغرب التطواني في المباراة اللي جمعته من حساب مؤجل جولة 19 من البطولة الاحترافية. وسيطروا أشبال جمال السلامي على أطوار الجولتين الأولى والثانية من خلال الضغط على معترك عمليات المغرب التطواني، غير أن تحركاتهم الهجومية بقات محتشمة في ظل غياب المهاجم القناص اللي يمكن أنه يترجم الفرص المتاحة للفريق الأخضر لأهداف. في مرمى الحارس بوناكا حارس الفريق التطواني، وسجل فريق الرجاء الرياضي هدف في الدقائق الأخيرة من المباراة عن طريق زكريا الوردي، غير أن الحكم الذكي الرداد رفض احتسابه بداعي تسلل المهاجم سفيان الرحيمي. وعقد نتيجة التعادل بدون أهداف ضافوا الفريقين نقطة لرصيدهم، إذ رفع المغرب التطواني رصيده ل 29 نقطة محتلا الصف السابع، فيما بلغ رصيد الرجاء الرياضي 36 نقطة بالمركز الثاني بفارق نقطة واحدة على المتصدر. جماهير الرجاء الرياضي غاضبة من التحكيم وتطالب بالزيادة بالاحتجاج. وفي تفاصيل الخبر عبرت جماهير فريق الرجاء الرياضي على غضبها بخصوص أداء الذكي الرداد حكم مباراة النصر الخضر والمغرب التطواني أمس الأربعاء، ووجهت الجماهير الرجاوية عبر مختلف مواقع التواصل الاجتماعي أصابع اتهام الحكم المذكور من خلال ما وصفاته بحرمان النصر الخضر من الانتصار وصدارة سلم ترتيب البطولة الاحترافية على حساب الغريم التقليدي. وأكدت الجماهير الرجاوية أن الرداد أكثر من إعلان الأخطاء ضد فريق الرجاء، الى جانب تغاضي على طرد الحسناوي بعد التدخل القوي على الحفيظي، وطرد اخر الصفصافي بعد ما بالغ في التدخلات الخشنه في حق لاعبي فريق الرجاء الرياضي وبالاخص محمد زريده. وضافوا انصار النصر الخضر ان الرداد ما اكتفاش فقط بالاخطاء المذكوره، بل قام بتوجيه بطاقه صفراء مجانيه لمحمد زريده في خطا كان من المفروض انه تحسب ليه، الى جانب الغاء هدف الوردي بحجه التسلل في اخر انفاس اللقاء حسب قولهم، وما كلفش راسو عناء انه يمشي للفار باش يتاكد من اللقطه. وماشي هذه هي المره الاولى اللي كظلموا فيها الحكام فريق الرجاء الرياضي، بل عانى كذلك في المباريات السابقه ضد فريق الدفاع الحسني الجديدي نهضه الزمامره ويوسفيه برشيد، الامر اللي دفع انصار فريق الرجاء بمطالبه رئيس النادي جواد الزيات بالاحتجاج على مديريه التحكيم بسبب الاخطاء المتكرره واللي كتحرم الفريق الاخضر من نقاط غاليه من شانها ان تدفعوا لتحقيق لقب الدوري هذا الموسم. جمال السلامي: قدمنا مباراة جيدة رغم التعادل وهدفنا التعويض في قادم المباريات. وأكد جمال السلامي مدرب فريق الرجاء الرياضي في تصريح صحفي عقب مواجهة المغرب التطواني أمس الأربعاء أن فريقه قدم مباراة جيدة رغم اتفاقه بالتعادل السلبي. وشار مدرب النصر الخضر أن الكتيبة الرجاوية قدمت أقصى مجهوداتها خلال اللقاء، وقال بالحرف: ظروف المباراة خاصة واستثنائية، لكن قدمنا كل ما عندنا، كنا كنتمناو تحقيق الفوز، لكن هذه هي كرة القدم فيها تعادل انتصار وهزيمة. الانتصار كان غيكون خطوة ثامنة في مشوارنا في الدوري، لكن الأهم هو تفادي الخسارة، وغنخدموا على تعويض هذا التعثر في قادم المباريات، بداية مقابلة أولمبيك أسفي يوم السبت المقبل اللي ضروري ناخذوا منها 3 نقاط بحكم أنها في الميدان ديالنا، والفوز فيها إن شاء الله من شأنه أنه يدفعنا لتضييق الخناق على المتصدر. رحلة عودة بعثة الرجاء إلى البيضاء انطلقت عبر البوراق، وقامت بعثة فريق الرجاء الرياضي بالعودة لمدينة الدار البيضاء اليوم الخميس بعد مواجهة المغرب التطواني يوم أمس الأربعاء برسم مؤجل جولة 19 من الدوري الاحترافي. وأكد مصدر خاص أن رحلة عودة النصر الخضر للعاصمة الاقتصادية انطلقت بعد الظهر اليوم من محطة القطار بطنجة عبر البوراق. ومن جهة أخرى خضعوا لاعبي وأطر النصر الخضر يوم أمس في مقر الإقامة لاختبار الكشف مباشرة بعد مباراة المغرب التطواني، ومنتظرة باش يقوموا اللاعبين بحصة تدريبية خفيفة لإزالة العياء مساء اليوم قبل ما يجروا غدا آخر حصة تدريبية استعدادا للقاء السبت المقبل ضد فريق أولمبيك أسفي برسم مؤجل جولة 20 من البطولة الوطنية. حميد أحداد حاضر في مباراة أولمبيك أسفي. وأكد مصدر خاص أن حميد أحداد مهاجم فريق الرجاء الرياضي غيكون حاضر في مباراة أولمبيك أسفي يوم السبت المقبل برسم جولة 20 من البطولة الوطنية. وشار المصدر نفسه أن الطاقم التقني للنصر الخضر بقيادة الإطار الوطني جمال السلامي قرر إراحة اللاعب المذكور ل3 أيام بسبب إحساسه بآلام طفيفة بعد نهاية المباراة الأخيرة للنسور أمام يوسفيه برشيد. ومن المقرر باش يستأنف حميد أحداد تدريبه اليوم الخميس باش يكون جاهز بشكل تام للمشاركة رفقة المجموعة الرجاوية في مواجهة أولمبيك أسفي واللي غتجرى يوم السبت المقبل في تمام الساعة 8 مساء على أرضية مركب الرياضي محمد الخامس بمدينة الدار البيضاء. وتحرم الفريق الاخضر خلال اللقاء اللي جمعوا يوم امس موظف المغرب التطواني من خدمات حميد احداد، الامر اللي اثر على الفريق هجوميا وما استطاعش الوصول للشباك، وبان تاثير غياب احداد كبير بزاف في الجبهه الهجوميه خصوصا في ظل غياب بديل يملا الفراغ اللي ترك اللاعب المعار من الزمالك، بالاضافه لتواصل غياب المهاجم الكونغولي بين مالونغو نغيتا اللي مازال كيتواجد ببلاده الكونغو الديمقراطيه.
حصريا وليد الصبار يكشف سبب مغادرته للرجاء. وفي التفاصيل جرى وليد الصبار اللاعب السابق لفريق الرجاء الرياضي وابن مدرسه الفريق حوار مع راديو MFM تكلم فيه على السبب الرئيسي في مغادرته لفريق الرجاء الرياضي، وقال فيه بالحرف ان الحاجه اللي خص تعرف جمهور الرجاء الرياضي هو باللي من سنه 2016 هو باغي يغادر الفريق بحكم انه ما كانش المبتغى ديالو هو المال، بقدر ما كان هو يدير ماتشات في رجليه بعد ما كان ديما حابس دكه الاحتياط باش يتفادى الهضره اللي كتقول بلي اللاعب غير جالس وكيتخلص. وزاد ان جميع المدربين اللي دازوا في الرجاء الرياضي في الفتره اللي كان فيها لاعب الفريق الاخضر كانوا كيمتثلوا لاوامر المكتب، وحكى على واقعه طرات ليه مع محمد فخير بحيث كان دوا مع الصبار باش يتكلم ليه مع الاداره بهدف الخروج من الفريق الاخضر ولو على سبيل الاعاره في الميركاتو بحكم انه ما كانش داخل في المفكره ديالو. وزاد الصبار انه بعد ذاك الحوار مع محمد فخير هذا الاخير بدا كيلعبوا كرسمي طيله الفتره ديال الميركاتو وغير سالات ما بقاش كينادي عليه. الصبار حمل المسؤوليه لمكتب الرجاء الرياضي انذاك اللي حسب قوله ما كانش عنده السيوله الماليه باش يجيب لاعبين وكان مخليه معمر به بلاصه حسب اقوال الصبار دائما. الاسماعيلي المصري يستعجل الاتحاد العربي لتحديد موعد مباراه الرجاء. وذكرت تقارير اعلاميه مصريه ان مسؤولي نادي الاسماعيلي المصري رسلوا فاكس لنظراء بالاتحاد العربي لكره القدم كيستعجلوا من خلاله تحديد موعد مباراه اياب الدور قبل النهائي البطوله العربيه للانديه البطاله والمقرره امام فريق الرجاء الرياضي. وقام الفريق المصري بهذه الخطوه بهدف وضع برنامج استعدادي للقاء المرتقب اللي غيجمعوا بن النصر الخضر بالمركب الرياضي محمد الخامس بالدار البيضاء، بحيث طالب المدرب الفرنسي ديدي غوميز من اداره فريقه باستفسار الاتحاد العربي حول موعد النهائي لهذه المقابله لوضع استراتيجيه عمل رفقه اللاعبين قبل السفر لمدينه الدار البيضاء وتفادي عنصر المفاجاه في تحديد موعد قريب يقدر يربك استعدادات الاسماعيلي لمباراه الاياب ضد النصر الخضر واللي كيسعوا فيها لتاكيد نتيجه الذهاب اللي كانت تنتهي فوزهم بهدف للصفر كان متوقع التونسي فخر الدين بن يوسف. الكاف تخضع لاعبي الرجاء والوداد للفحص، وقررت الكونفدراليه الافريقيه لكره القدم اخضاع لاعبي الرجاء الرياضي الوداد الاهلي والزمالك للفحص قبل 48 ساعه من موعد مباراتي نصف نهائي دوري ابطال افريقيا في شهر شتنبر المقبل للتاكد من عدم وجود حالات مؤكده بامكانها التاثير على برمجه المباراتين. وعمد الاتحاد الافريقي لكره القدم الكاف على تشكيل جوج لجان طبيه كتولى كل منها الاشراف على الاجراءات الاحترازيه لضمان نجاحها من الناحيه الطبيه وتفادي اي حادث يقدر ياثر على السير العادي للمباراتين. وبرمجه الكاف مباراتين النصف النهائي يوم 25 و 26 شتنبر المقبل، وتابعا لذلك غتجرى الاختبارات يوم 22 و 23 من الشهر المقبل بالدار البيضاء، في حين ان مسحه الاياب غتقام يوم 31 شتنبر وفاتح اكتوبر المقبل. نمروا معكم لفقره ميركاتو ونشوفوا شنو تقال على الميركاتو الرجاوي في مختلف المنابر الاعلاميه. تقارير صحفيه تربط محمد الناهري بالرجاء الرياضي، وربطات وسائل الاعلام عديده من بينها لو ماتان محمد الناهري اللي انتهى العقد ديالو مع الغريم التقليدي بفريق الرجاء الرياضي، وقالت انه حسب مصدر مطلع فاداره فريق الرجاء الرياضي تلقات عبر احد وكلاء اللاعبين مقترح بالتعاقد مع المدافع محمد الناهري اللاعب السابق للوداد بصيغه انتقال حر بعد ما رفض مواصله مساره مع الفريق الاحمر بدعوى انتهاء العقد ديالو بشكل قانوني. وضاف المصدر نفسه ان مقترح الناهري اللي كيخوض تدريبه بشكل انفرادي قيد الدراسه في الوقت الحالي وكينتظر القرار النهائي من طرف المدرب جمال السلامي ومساعده يوسف السفري وهشام ابو شروان. وكيجي هذا المقترح بعد ما تمكنت اداره النادي الاخضر من التعاقد بصيغه مبدئيه مع كل من حارس اولمبيك اسفي احمد مروان بيساك ومدافع الدفاع الحسني الجديدي مروان الهدودي، اضافه للاعب نوح السعداوي مهاجم مولوديه وجده، بحيث ولات اداره جواد زيات وفيه لطريقه التفاوض مع اللاعب مباشره من دون ما يكون كيربطوا عقد مع اي فريق. الامر اللي من شانه انه يقلص قيمه الصفقات الرجاويه ماديا. خبر ارتباط الناهري بالرجاء لحد الان مازال كيلفوا الغموض في انتظار الجديد في هذه القضيه. في نظركم واش فريق الرجاء الرياضي محتاج لاعب مواصفات الناهري او انه من الافضل توجه الاهتمام ديالها صوب مراكز اخرى الفريق بحاجه ماسه ليها؟ لاعبان يقنعان السعداوي بالتوقيع للرجاء. وسام بدر بانو لاعب فريق الرجاء الرياضي في تعاقد فريقه رفقه وائل نوح السعداوي اللاعب الحالي لفريق مولوديه وجده قبل مرحله الانتقالات الصيفيه اللي غتنطلق بشكل رسمي يوم 15 من شهر شتنبر المقبل. وكشف مصدر موثوق ان بدر بانون رفقه صديقه مروان الهدودي اللي مرتقب باش يوقع الرجاء الصيف المقبل هما اللي تكلفوا باقناع وائل نوح السعداوي بالانضمام للرجاء الرياضي ساعات قليله بعد جلوسه مع مسؤولي الوداد ورفقه وكيل اعماله المصري محمد عزيز. وشدد المصدر نفسه ان اللاعبين المذكورين تحدثوا للسعداوي ونصحوا بالتعاقد مع فريق الرجاء الرياضي اللي غيكون بوابته مستقبلا للعبور الاحتراف باحد الدوريات الاوروبيه. كان هذا اخر خبر رجاوي في عدد اليوم جورنال فير. في امان الله ونتلاقاو في اخبار رجاوي جديده ان شاء الله.
إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع، ما تنساوش الاشتراك في القناة والاعجاب بالفيديو، وتخليو شي تعليق فيه ارائكم، تشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءة.